السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بيكم في فيديو جديد واللي هنتكلم فيه إن شاء الله عن اختبار الCPR أو نسبة تحمل كاليفورنيا، واللي سألني عنه ناس كتير جدا. بداية قبل ما أبدأ في الشرح إن شاء الله الفيديو أو الاختبار هيكون متقسم لثلاث فيديوهات. أول فيديو اللي احنا بنصوره حاليا هيكون عبارة عن الجزء النظري الخاص بالاختبار، اما الجزء الثاني فهيبقى تطبيق عملي للاختبار، ازاي بجهز العينه وازاي بغمرها وباخد قيم الانتفاش وازاي ببدا اخد القراءات. الجزء الثالث ان شاء الله هيكون عباره عن الحسابات، ازاي بطلع قيمه الCPR. الCPR هو اختصار لكلمه كاليفورنيا بيرنج ريشيو، اللي هي نسبه تحمل كاليفورنيا. خلينا نعرف الغرض من الاختبار وايه اللي بطلع بيه من الاختبار. من الاسم اللي هو كاليفورنيا بيرنج ريشيو هقدر اعرف ان القيمه اللي انا بطلع بيها ما بتاخدش وحده اللي هي خاصه بالقدره اللي هي كيلو جرام على السنتيمتر، لا دي بتكون نسبه. طيب هي نسبه من ايه؟ نسبه من قدره تحمل او مقاومه تربه قياسيه لاختراق المكبس القياسي ده. فهم لما جم يعملوا المواصفه اللي هي خاصه بالاختبار اللي هي ASTM دي 1883، جابوا عينه تربه قياسيه وقاسوا قدره مقاومه التربه ديت لاختراق المكبس القياسي ده عند قيم اختراق 1/10 بوصه و2/10 بوصه. فأي تربة بعد كده بعمل لها اختبار الCPR بتكون القيمة اللي طالعة معايا هي عبارة عن نسبة من قدرة تحمل التربة القياسية لاختراق المكبس ده، فممكن تكون 40%، ممكن تكون 80%، وممكن تكون 100% من قدرة تحمل التربة القياسية. فايدة الاختبار ان انا بقدر منه احكم على التربة اللي معايا، سواء كنت هستخدمها في مشروعات انشائية كتربة ردم او تربة احلال اسفل المنشآت، او هستخدمها في مشروعات طرق في انشاء جسم الطريق كطبقة سب جريد او طبقة سب بيز او طبقات الاجريجيت بيس كورس اللي هي طبقات السن. بقدر احكم على التربه ديت ان هي هتكون صالحه وهتقدر تتحمل الاحمال اللي جايه عليها نتيجه الاحمال المروريه او نتيجه المباني اللي موجوده على فوق التربه دي، فبقدر احكم عليها واشوف التربه دي هتكون صالحه ولا لا. فاختبار الCPR واحد من اهم اختبارات الصلاحيه اللي ممكن تتعمل على عينات التربه علشان اقدر احكم عليها، وبيكون عندي قيمه الCPR او نسبه الCPR المطلوبه للطبقات موجوده في المواصفه الخاصه بالمشروع، وبشوف القيمه اللي طالعه معايا بتحقق القيمه اللي موجوده في المواصفه ولا لا. علشان اعمل اختبار الCPR المفروض ان انا عملت قبل منه اختبار البروكتور وطلعت منه قيمة الاوبتيمم مويشر كونتنت وطلعت منه قيمة الماكسيمم دراي دنسيتي، طلعت منه قيمة المياه الأصولية اللي هفترض ان هي 7.5%، وطلعت منه قيمة الكثافة الجافة القصوى واللي هفترض ان هي 2 جرام على السنتيمتر المكعب. بعد كده هروح اجهز المولدات الخاصة بالCPR بنفس الطريقة اللي جهزت بيها المولدات الخاصة بالبروكتور، وهجهز العينة بنفس الطريقة اللي جهزتها في اختبار البروكتور. فاللي الى الان ما شافش اختبار البروكتور هتكون الروابط الخاصة بالفيديوهات شرح اختبار البروكتور في الديسكريبشن اسفل هذا الفيديو، رجاء اطلعوا عليها وشوفوا الفيديوهات وافهموا اختبار البروكتور كويس قبل ما تكملوا اختبار الCPR. بعد ما طلعت الاوبتيمم مويشر كونتنت من البروكتور وطلعت الماكسيمم دراي دنسيتي، هروح اجهز العينه بنفس الطريقه اللي جهزتها في البروكتور، وان العينه المفروض تكون مره من منخل 3/4 بوصه، واللي اتحجز على منخل 3/4 في حاله ان العينه فيها اوفر سايز فيها احجام كبيره، باخد اللي اتحجز على المنخل 3/4 وبستعوضه بتربه مره من 3/4 ومحجوزه على منخل رقم 4 اللي قطر فتحاته 4.75 من 100 ملي متر. طيب
بعد كده ببدأ إن أنا أجهز المولد. هو أنا هعمل مولد واحد ولا هعمل 3 مولدات؟ أنا دلوقتي طلعت الماكسيمم دراي دينستي اللي بحسب منها الكومباكشن في الموقع. طب هو الكومباكشن في المواصفة محتاجه كام؟ لو محتاجه مثلا 95%، 95%، يبقى أنا هجيب قيمة السي بي ار عند قيمة 95% ماكسيمم دراي دينستي. يعني هضرب الاثنين ديت اللي هي الماكسيمم دراي دينستي 2 في 0.95 من 100 هتطلع 1.9. فانا هجيب قيمه السي بي ار عند 1.9 ماكسيمم دراي دينستي. طب هجيب الموضوع ده ازاي وانا جايب الماكسيمم دراي دينستي عند بروكتور الطبقات بتاعته مدموجه ب 56 ضربه؟ فانا لو دمجت عند 56 ضربه انا قيمه الماكسيموم دراي دينستي اللي هطلعها في السي بي ار هتطلع اعلى من 1.9. قال لي علشان تعمل الموضوع ده هتعمل رنجات. بمعنى ان انت هتعمل 3 مولدات، هتدمج واحد منهم عند 10، واحد عند 25، وواحد عند 56، علشان تبقى جبت ماكسيمم دراي دينستي اكبر من اللي هي اللي انت جبتها من البروكتور واقل منها. وبعد كده ترسم كيرف وتيجي عند قيمه ال 95% من الماكسيمم دراي دينستي اللي هي 1.9 مثلا. انت كده ده الاثنين عند ال 56 ضربه، وده مثلا قيمه ال 25 ودي قيمه ال 10. فانت هتيجي عند ال 1.9 اللي هي 95% وتبدا تنزل كده وتاخد قيمه السي بي ار المقابله ليها. يبقى انت كده بالشكل ده عملت 3 مولدات. دمجت المولد الاول دمجت ال5 طبقات بتاعته ب10 ضربات، والمولد الثاني دمجت ال5 طبقات ب 25 ضربه، والمولد الثالث دمجت ال5 طبقات ب 56 ضربه. فطلعت كثافه متفاوته، كثافه اقل من 95، كثافه مثلا في حدود 95، كثافه 100%. ولو انت محتاج تتاكد ممكن ترفع ال 56 دي تستبدلها ب 65 ضربه عشان تتاكد ان انت عديت 100% من كثافه البروكتور، وتبقى متاكد ان انت هتقدر تاخد نقطه عند 95% من قيمه البروكتور. يبقى انا كده يا جماعه عملت 3 مولدات جبت فيهم كثافات متفاوته علشان اتاكد ان انا حققت الكثافه الخاصه بالبروكتور، واخد بقى قبال اي نسبه منها اخد قيمه السي بي ار. طيب بعد كده موضوع بقى ايه القراءات وانا شغال. المفروض ان انا قال لي هتاخد القراءات اول قراءه عند 0.63 ملي متر، وبعد كده بتاخد عند المضاعفات بتاعتها. فالموضوع بتاع الملي متر ده صعب ان انا احفظه، ممكن اتلخبط فيه. فهو اداني القيم المقابله ليها بالبوصه واللي هي مضاعفات ال 25 من 1000. أول قيمة هاخدها هتبقى 25 من 1000 من البوصة، والقيمة الثانية هتبقى عبارة عن 50 من 1000 تمام من البوصة، وبعد كده 75 من 1000، وبعد كده هتبقى عبارة عن 1 من 10 اللي هي يعني إيه المفروض إن هي 100 من 1000. بعد كده 0.125 من 1000 من البوصة، بعد كده 0.150 من البوصة، بعد كده 0.175 لحد ما يوصل ل 2 من 10، وبعد كده 3 من 10 و4 من 10 من البوصة، وآخر قراءة 5 من 10 من البوصة. فعشان أحولها لملي أنا عندي الجهاز بيقرأ بالملي، أو الدايل جيج اللي أنا هاخد القراءة من عليه بيقرأ بالملي، فأروح أحول دي أروح جاي ضاربها في قيمة البوصة اللي هي 25.4 ملم، هتديني القيمة دي، واجي على كل قيمة من دول واضربها في 25.4 هبقى حولتها لملي متر. فعلشان ما انساش القيم دي لو انا ما معيش المواصفة في الموقع او لاي سبب ابقى عارف القيم بتاعة القراءات بتاعة السي بي ار هاخدها عند كام. نيجي بقى يا جماعة لأخذ القراءات الخاصة بالانتفاش أو الخاصة بالأحمال أو الانضغاط أو قيم الاختراق
اللي انا باخدها على جهاز السي بي ار او الانتفاش اثناء غمر العينه اللي انا بغمرها لمده 4 ايام اللي هي 90 ساعه بلس ماينس 2 ساعه. ده الدايل جيج، وده انا شرحت في فيديو هيكون موجود على القناه، الرابط بتاعه يكون ايضا في الديسكربشن اسفل هذا الفيديو. شرحت ازاي باخد القراءات بتاع الدايل جيج، وازاي باخد القراءه الصفريه الخاصه بيه اثناء قياس الانتفاش او اي اختبار تاني زي البليت لود تيست او خلافه. ده الدايل جيج زي ما احنا شايفينه، ده الرسمه بتاعته يعني ايه، قلت اوضحها هنا يكون افضل. ده المؤشر الكبير بيقرا لي الدقه بتاعته بتكون 0.01 ملم، يعني الشرطه على الساعه الكبيره دي بيبدا يتحرك بالمؤشر الكبير ده الاول. لو جه المؤشر هنا كده يبقى 1 من 100، جه هنا كده يبقى 2 من 100، لو جه من لحد العشرة يبقى 1 من 10، 1 من 10 لو جه هنا يبقى 15 من 100، كده 2 من 10، ويبدأ يلف لحد ما يجي عند الزيرو تاني اللي هي 100، يبقى كده جاب 1 ملي متر، يبقى اتحرك وجي هنا كده على المؤشر الكبير. فدي كده طريقة أخذ القراءات من على الدايل جيج. أما بقى لما بيكون عندي جهاز بياخد القراءات من على لود سيل أو اللي هو الرنج الخاص بالقياس بالأحمال، فبيكون متثبت عليه دايل جيج بالشكل ده كده، وبيبدأ الجهاز يضغط الرنج ده اللي هو عبارة عن ستيل، بيبدأ يضغطه ويحصل له ديفورميشن، يحصل له انضغاط، فيبدأ الدايل جيج ياخد قراءات. القراءات اللي الدايل جيج ده بياخدها دي عبارة عن إزاحة، يعني مسافة، يعني حاجة بالمليمتر، ما هياش عبارة عن حمل. فالمصنع اللي هو عمل الرنج ده بيكون مديني كوريكشن فاكتور او مديني جدول بيقول لي ان قيمه الاختراق مثلا اللي هي 1 من 100 ملم بتساوي كام كيلو نيوتن، و2 من 10 ملي بتساوي كام كيلو نيوتن، و1 ملي بيساوي كام كيلو نيوتن. فببدا اشوف قيم الاختراق اللي عندي واشوف هي بتساوي كام كيلو نيوتن من الجدول اللي هو مديهولي، او بشوف قيم الاختراق وببدا اضربها في الكوريكشن فاكتور عشان احولها لكيلو نيوتن، وابقى كده جبت الاحمال. فدي الطريقه اللي انا باخد بيها القراءه من على اللودنج سيل او من على اللودنج رينج اللي هو خاص بالاجهزه اللي هي القديمه شويه، لان الجهاز اللي احنا هنعمل عليه الاختبار هيكون كله كمبيوترايزد، انا ما بتدخلش فيه نهائي، هو بياخد القراءات وبيسجلها اوتوماتيك. فانا حبيت اوضح الجزئيه دي هنا علشان الناس اللي شغاله على اجهزه الموديل بتاعها قديم شويه تبقى عارفه ازاي تتعامل مع الجهاز. لازم يكون معاك كوريكشن فاكتور خاص بالجهاز، بتحول الديسبيسمنت بتاع الدايل جيج بتحولها الى كيلو نيوتن، او معاك جدول بتشوف انت القراءات بتاعتك جايبه كام وبتجيب ما يكافئها بالكيلو نيوتن. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو ده. اشوفكم في الفيديو الخاص بتنفيذ الاختبار، وبتمنى لكم دايما التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.